السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حاليا متوفر لدينا زيت مركب لمعالجة السعال. هذا المركب خاص بالحوامل، يعطى للحامل وهو آمن وليس له أي آثار سلبية على الحامل والجنين. أيضا متوفر زيت مركب لمعالجة السعال والسعال الديكي. هذا يعطى للجميع عدا الحامل، وهو أيضا متوفر حاليا لدينا. أسأل الله الشفاء العاجل والإبراء الكامل للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.